المهم البنات، السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. وقبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هذا هو الفيديو ديال العرس، نبداه لكم بالحنه. الحنة عملتها في الدار ديالتي، جات الحنايه عندي. اللي بغات النمرة ديالها راه غادي نخلي لكم النمرة ديالها. البنات، ماشي راني كنديرها réclame ولا هذا، ولكن البنات اللي كيقلبوا على شي حنايه انا غادي نقولها لكم هنايا. خلاص مشينا عند العروسه، دينا الدفوع ديالنا، وخلاص كنصور لكم شوية هادشي ديال سميتو ديال العروسة وهذا، لان داروا الموسيقى وما غيكون فيها حقوق الطبع وهذا عاوتاني المشاكل. اللهم قلت غادي نحيد الموسيقى وغادي نخلي غير الصوت ديالي، وخا ما يعجبكمش اش غنقول لكم. للاسف دابا الى اي حاجة د الموسيقى، حتى الفيديوهات ديالي القدام اللي كان فيهم الموسيقى ما ولاو عليا كيجي عليهم حقوق الطبع. بالنسبة لل traiteur، كانت ال traiteur الوزنه ما شاء الله، الماكلة عندها رائعة وغزاله. بالنسبة حتى الحنة طيبت لينا ال traiteur الوزنه ما شاء الله. هاد الدجاج ديالها ولا السفه، ولكن انا ركزت بزاف على الدجاج ما شاء الله. تقريبا وشحال هادي ما كليت الدجاج بحال هذا، تقريبا بحال اللي كيدار في الاعراس في المغرب. ونقول لكم هذا احسن شوية زعما ما شاء الله. عندها واحد يعني الايادي الذهبية كيف كيقولوا، gouden handjes، داني echt een gouden handjes، زعما ما شاء الله عليها. المهم هنا في الحنة عملنا الدجاج والصفة، وعملت لنا ال dessert ايوا والحلوه وداك سميتو داك hapjes لومبيا وداك الحوت الخرناله، واتاي والقهوة وداك الشيء. المهم هادشي هو اللي كان سميتو في الحنة. المهم البنات كيف كتشوفوا غادي نتعشاو. الحنة ما غاديش نصور كلشي وما غاديش، المهم داكشي خفيف وظريف كيف كيقولوا. حتى من بعد المهم نشوفوا كيف جاتكم سلمى بالتكشيطه، نشوفوا الخضرة كيفاش. المهم البنات كيف كتشوفوا غادي نتعشاو. الحنة ما غاديش نصور كلشي وما غاديش، المهم داكشي خفيف وظريف كيف كيقولوا. حتى من بعد المهم نشوفوا. هنايا كنوجدو هنا الخرجه. امين تخيطي خمال شصيخه. وما شاء الله بالنسبة لداكشي ديال الخرجه، سواء الحلوة سواء les tartes الصغيرين اولا داك خباكيش ولا hapjes ولا كلشي تبارك الله ما شاء الله. جبتو من عند بكري السوسيت ما درت له ال commande، يعني عندهم داكشي زويون والاثمنه مناسبة ما شاء الله. يعني داكشي غزال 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 تبارك الله. ويعني بكري السوسي غني عن التعريف، عندهم داكشي يعني كلشي عجباتهم داك hapjes وكلشي عجبهم داكشي. Ja, het is wel mooi als jullie van ver komen. Yo. Bro, ben je even Jos, maar je ziet het. Geef voor haar een boeket. En dan loop je om en hij Kun je videoclip van maken? المهم كما كتشوفوا اليوم عندنا الخرجه ان شاء الله. كنتسناو غير الدقة المراكشيه تجي، باقا ما جات. العائلة كلها تجمعات، الصحاب ديال وديعة، ولكن مازال ما جاو. المهم حنا كنتسناو. Ja, dit wordt de banger van. Oh, dit wordt een thumbnail. ايوا كتشوف الكاميرا صاحبي. 2 maanden, echt. Zo trots op jullie. Echt waar. Oh, Isha komt ook op YouTube altijd hoor. لطيفة، شوفوا كي جاكم التكشيطات لطيفة. باقا مقمطة. باقي مقمطة، راه البرد. هذا غادي نديرو سميتو يوبي. اوكي. Dus ik ga het zo doen. Ik ben het gewend. بالنسبة لهاد السيارة ديال القهوة هذه كتكرا، كراوها واقيلا. اللي عجبني بزاف كتقدر تكتب السمية ديال المدينة ديال العريس والمدينة ديال العروسة اللي في المغرب، يعني العروسة من امزورن والعريس سيدي سليمان، مع اصل ديالنا من يافا، ولكن حنا كابرين في سيدي سليمان. بالنسبة لهاد الهابيش هادو عملوهم مع الحريره، غير الحريره ما صورتهاش، مع تشغلت ونسيت ما صورتها. وهذه خلاص اللبسه الاولى اللي عملت العروسة كيف كتشوفوا، واللي كانت نقافه هي ساره ودين، ما شاء الله عندها داكشي زويون وحتى المكياج حتى كلشي كتصايبو زوين تبارك الله. وبالنسبة للبسطيله عاوتاني تبارك الله اللي كلها عجباتو بزاف، ما شاء الله عامرة بالحوت وما فيهاش ديك بحال بعض المرات كتمشي مثلا لشي افراح ولا هذا كتلقى البسطيله عامرة غير بالشعريه، عامرة غير بسميتو، كلشي عجباتهم، حتى اللي ما كتعجبوش البسطيله واللي ما كيعجبوش الحوت هادي عجباتو. زعما ما شاء الله على ديك المراة، يعني كيما قلت لكم اليديدات ديال الذهب gouden handjes، زعما تبارك الله. واللي بغات النمرة راه غادي نخليها لكم. وبالنسبة لهذا الكوكتيل هذا عملته بنت لوسي، كتعملو للناس في الافراح اللي بغى اي حاجة واللي بغى ما شاء الله هادشي كتصايبو غزال بزاف. وهادشي دابا اللي ولا ثاني في الافراح، وهذا اللي بغى النمرة ديالها راه غادي نخليها لتحت في اول تعليق. مهم ثمن مناسب وكتصايب داكشي زويون وما شاء الله كيف كتشوفوا راه هي عملاتو cadeau لولد خالها، ولكن زعما ما شاء الله عليها البنت نقيقيه في كل شيء. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا، والنمره غنخليها لكم. كما قلت لكم غادي نخلي ان شاء الله النمرة ديالها في اول تعليق، وكاع ال dienst هادو ولا الناس اللي خدموا ليا العرس ان شاء الله غادي نخلي لكم. النوابر ديالهم، سواء ديال الوزنه، سواء ديال هاد الكوكتيل هذا، سواء ديال المهم اي حاجه. اولا غتخليو لي مثلا في التعليق اللي بغا مثلا سواء الحنة سواء هذا، غتقولوا مثلا ودخلوا عندي الانستغرام بغينا النمرة ولا بغينا هذا، غادي نعطيها لكم. هادشي اللي كاين البنات. هنا البنات هاد النزله ديال الدروج راني عييت ما نقطع في الفيديو غير باش ما نبينش للناس. المهم المراة الام كتجر ولدها والاب كيجر بنته. يعني انا وباه العروسة اللي مهبطين ولادنا، انا هبطت امين والعروسه هبطها باها. مهم حاولت باش لان باش ما يجينيش حقوق الطبع على سميتو على الود الموسيقى اللي فيها ديال ماهر زين. جمع الله بارك الله لكما وبارك عليكما. وفي المقطع الثاني اللي هو غازيدو شوية غتكون لك ديال امي لحد اخر يوم في عمري. المهم الاغنية كتعرفوها. هادشي كلشي عليه حقوقيني الطابع. سبحان الله غادي يضيعوا ليا الفيديو على والو. اللهم حاولت نشارك معكم شوية، مع انه الناس بزاف كيبانوا كاملين. حاولت نغطي، حاولت ندير، حاولت، ولكن للاسف ما غاديش يجي فيديو زوين بزاف. المهم اللهم العمش كيف كيقولوا، اللهم العمش ولا العمى. اللهم هذا الشويه هذا اللي حاولت نبين لكم باش سميتو ديال باش تشوفوا. المهم شوية من العرس ديال ولدي وكي كيفوتوا العراسات في هولندا كيف كيكونوا. يعني العرس كان زويوان وداك الشيء مقوم بزاف وهذا، ولكن للاسف مع التصوير انا درت الغلط عاوتاني. من الاول كان عليا نكري شي واحد اللي غادي يصور ليا. ايوا هادشي اللي كان البنات. والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين انا خلاص زكريا كيقرا القران في العرس ديال خوه فين كاينين الرجال. حنا ملي بدينا العرس هو المهم دخلنا في الصلاة وكيقول لك فوقاش غادي نقرا فوقاش غادي نقرا، لا هو ولا يوسف كانوا بغاو يقراو الاول العيالات لتحت، ولكن المهم راكم عارفين داك سميتو ديال العرس وهذا. واخا تبغي تنظم حتى كتعيا في الاخر كيكون شوية ديال الروينه. على داكشي ما قديناش، اما كان عندنا واحد ال programme باش غادي نبداو باش غادي نسالي، ولكن للاسف دائما شي في العراسات كيوقع ما كتبقاش ال programme غادي نيشان كيف ما هو. المهم ما شاء الله عليه حفظ القرآن في المسجد. كتر خير الناس اللي كيعلموه واللي كيحفظوه القرآن، الله يجازيهم كل خير. هادشي اللي غادي نقول. إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون والثمود بل الذين كفروا في